جديد. على بالي كاع سمعتو بالدورة تاع الباك اللي فوتوهم في قاعة تاع السينما منا ترفد اكثر من 1000 واحد. انا ما فهمتش هادوك اللي راهم يروحوا يقول لك في classe ما راناش نفهمو، و classe فيها 40 واحد، 30 واحد، مش عارف كاع 50، نقولوا بزاف 50. غير باغي تفهم في قاعة فيها 1000 واحد، الحاجة اللي تفهمها غير الشعر، هذاك الشعر كي داير، هذا الشعر كي داير، لو كنت تجمع التالي هذيك غير نسابها تشوف. وكاين ينتقدوا هذا الاستاذ يدير فيهم، يدير عليك vidéo direct ويقول لي شكي نتوما ما طبقوش واحد ناجح في الجزائر ومنه اعداء النجاح. فاهمين هذوك خويا، واحد ما طيح نقول هذوك الاستاذ ما كاش اللي طيح لك، ما كاش اللي عايرك، غير ينتقدوك وصافي، ما فيها والو. كيما جيت في نقول لك بلي انت بريشي التلاميذ راك دير فيهم business، وزيد ما تكونش دير هذه الفيديو وترك تقول راهم يفهموا عندي. كاين وحدين كاع يقول ما راناش نفهموا، رحت محيت les commentaires تاعهم وخلي غير التعليقات الايجابيه، وكاين بزاف youtubeurs حضروا عليكم هام على فيديوهات كاع. والسلام عليكم. Come here، ارواح تشوف الناس وش يديروا لك كي تنجح في الجزائر. Come here، ارواح تشوف الناس تسبك كي تقري ملايين من الناس في اليوتيوب مجانا. Come here، ارواح تشوف الناس يسبوا تلاميذ ويسموهم كباش شغل ما يعرفوش صلاحهم. Come here، ارواح تشوف مؤثرين اللي عندهم محتوى تافه ينتقدوك على مجال التربية والتعليم. Come here، ارواح تشوف الناس تسبك على طريقتك في التعليم رغم انهم jamais حضروا عنك. انا والله ما عندي problème مع هاد الاساتذة اللي راهم يقروا، ربي يعاونهم. بصح حاب نفهم عفسه، علاش الباك تحبوا تضخموه بزاف لدرجة لازم نكريو cinéma d'Afrique باش نقريو فيها ثلاثة لغات وراح يجي اكثر من 1500 تلميذ؟ ما تحيروش العام الجاي الا داروا لكم دوره في السطاد تاع براقي. نفرضوا الاستاذ راهو يشرح، سبعة من الناس يحركوا الكرسي، 15 واحد يسعل، راحت المعلومه، ما تسمع والو. مامود les tickets يتباعوا كيما في les spectacles، يريحوا مع الاول يخلصوا مليون، يريحوا من اللور ما يسمعوش مليح يخلصوا شوية، parce que باش تقول لي كاع يجوا يقراو ويستفادوا مستحيل. هذه من جهة، جهة اخرى هذه المواد ما يسحقوش même pas هذا التضخيم كاع، anglais، français وعربيه، اقسم بالله العظيم ما يحتاجوا les cours، تقدر تقراهم وحدك في الدار وتجيب فيهم des bonnes notes، والله العظيم ما يحكموا لك اكثر من 15 يوم. شوف تلاميذ اللي يروحوا لهذا النوع تاع المحاضرات حابين برك يسكتوا الضمير الدراسي تاعهم، كيش ما كان راني قريت ورحت لاكبر محاضرة، الا ما جبتش الله غالب انا درت اللي عليا. هذه يسموها الشبعه، هذه تاع اللي يحبوا يزيدوا عليها وحابين يتصوروا ويديروا quelques selfies. اما انت اللي راك تحس روحك ناقص في هذه المواد، تالي لازم تبذل مجهود باش تفهمها وتدي مليح، ماشي استاذ في قاعة محاضرة بعصا سحريه راح يدخل لك المعلومة. يعلقوا تيفوات، ماشي تجي ديرهم دوره هذا كراسة هادو منا. اسمح لي بصح هنا التلميذ ما ولاش يبان لي تلميذ، ولا يبان لي كبش. هذا جيت قاعد فوق كرسي باش يقرا من هاد الغاشي كاع وراك تحوس منه يفهم. In business. Written expression of ethics in business, the first thing that you're going to think of. أرواح تشوف الناس وش يديروا لك كي تنجح في الجزائر. نجاح مليح، ربي يوفق كل انسان، ولكن ما تخليش الغرور تاعك يطغى عليك حتى يحكمك جنون العظمة وتولي تسمي روحك the godfather. Come here، أرواح تشوف الناس تسبك كي تقري ملايين من الناس في اليوتيوب مجانا. علاش الناس ما سبتش الاستاذ نور الدين اللي هو ثاني قرا ملايين التلاميذ عبر السنين في اليوتيوب؟ Come here، أرواح تشوف الناس يسبوا تلاميذ ويسموهم كباش شغل ما يعرفوش صلاح. اكيد مراهقين تاع 16، 17، 18 سنة اللي يجوزوا الباك ما يعرفوش صلاحهم ومازالهم صغار، على ذلك احنا ما سبيناهمش وانما نصحناهم لاننا عندنا تجربه وكبار عليهم. Come here، أرواح تشوف مؤثرين اللي عندهم محتوى تافه ينتقدوك على مجال التربية والتعليم. كمية النفاق كبيرة في هذه الجملة. كنت انا صاحب محتوى تافه لازم désabonner كامل صحاب المحتوى اللي يديروا نفس المحتوى تاعي. Come here، أرواح تشوف الناس تسبك على طريقتك في التعليم رغم أنهم jamais حضروا عندك. لحقوني مئات les messages تاع تلاميذ قراو عندك وما عجبهمش الحال وكانوا يشتكيو من الطريقة اللي كنت انت تقري بها وامثالك، ولكن احتراما لك ما حبيتش نحطها. فاش classe في ال lycée اللي يكون فيها 40 تلميذ يقولوا عليها مكتظه، اما صاله فيها 1500 شخص تقدر تكونتروليها وحدك. Come here، تلاميذي انتوما قولوا لي est-ce que استفدتوا مني؟ اكيد يستفادوا parce que ينحوا stress تاع الباك قبل ما يجوزوه، même pas يطرطقوا شوية باق، شوية fumigène، يديروا تصاور ويشعلوا الفلاش ويقولوا نقدروا. قلبتوها هنا تنمية بشرية. الانتقاد لا يعني ان الجميع يحسدك. سلام. المهنة شريفة في المجتمع. Oh really؟ الاستاذ اللي يتمسخر بالتلاميذ ويقري غاشي؟ الأستاذ هو اللي يتعب ليكون روحه. اسكت، اذا صح جيت استاذ ما ترجعش على الانتقادات. يعني أنت تقذفني من راسك وأنا ما نرجعش؟ دوك نحرش كاع اللي نعرفهم عليك على مواقع التواصل. نسقسيك، كاش نهار حضرتوا عندي؟ راك في حرب خاسرة، ما نسحقش نحضر عندك، انا نحسب جيوب. أنا خسرت mais كاين ربي يجيب لي حقي. لو كان نعطي لك dossier فيه كامل الادلة تاع الناس اللي قذفوك، دناولك وحرضوا الناس عليك، تشكي؟